الحمد لله الذي أنزل أفضل الكتاب على أفضل العرب والعجم وجعل لسانه عربيا مبينا وإنه لفي زبر الأولين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال سبحانه وتعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث: لأني عربي، والقرآن عربي، ولغة أهل الجنة عربي. إخواني المتحابين في الله، إنه لمن الغبطة والسرور أن وفقني الله تعالى بأن أقوم بين أيدي إخواني الطلاب، وأريد أن ألقي أمام حضراتكم بعض الكلمات حول اللغة العربية. إنه لسعادة غامرة وشرف كبير ومنة عظيمة وفرصة سعيدة من الله بها علينا، حيث جمعنا في هذه الحفلة الميمونة، ونسأله جل وعلا أن يجمعنا في جنات النعيم كما جمعنا في هذه البقعة المباركة. أحبتي في الله، لا شك أن اللغة العربية لها دور ومكانته في نشر العلوم الإسلامية في أرجاء العالم، ولو لم تكن اللغة العربية لما فهمت الأمة القرآن والأحاديث، ولما توحدت على كلمة واحدة ففرض على الأمة تعليمها وتعلمها. وفي هذا الصدد قال عمر رضي الله عنه قال: تعلموا العربية فإنها من دينكم. وقال ابن تيمية رحمه الله: العربية من الدين وتعليمها واجب. أيها الأحبة، انظروا إلى تراثنا العلمي، كم بذلت نفائس قيمة في نشر العربية، وكم بذل علماء الأمة قصارى جهودهم للاهتمام والعناية بها، لأنهم قد أدركوا أنها لغة الإسلام، ولغة التي نزل بها القرآن الذي تحدى الإنس والجان وحير العقول والأديان، ولغة التي تحدث بها النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه وأدخلوها في المسلمين عندما فتحوا البلاد والأمصار. لكن هناك سؤال يتطرق في الأذهان: لماذا صارت هذه اللغة أجنبية عند المسلمين اليوم؟ حتى العلماء على الرغم أنهم يدرسون ويدرسون الكتب العربية، ولكن قل من تجد يتحدث بالعربية ويعتز بها. أين حبنا بالنبي صلى الله عليه وسلم ولغته؟ هل تحدثنا بلغته؟ وهل علمنا أولادنا؟ وفي الطرف الآخر كم تجد من بيوت المسلمين في البلاد الإسلامية الذين يتكلمون مع أولادهم بلغة الإنجليزية فخرا واعتزازا بها. تعالوا معي أخبركم عن مخططات الغرب تجاه اللغة العربية لما حاول أعداء الإسلام أن يحرفوا كلام الله، ما استطاعوا، لأنه سبحانه وتعالى تعهد بحفظه، وحيث قال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فحملوا سلاحا آخر بعد فشلهم، ألا وهو نشر اللغات الدارجة بين الشعوب الإسلامية وإبعادهم المسلمين عن اللغة الفصحى. والآن قل من تجد يتكلم بالفصحى، وما زالت محاولاتهم جارية. وصدق الله إذ قال: ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. وأخيرا أرجو من جميع الإخوة أن يتعلموا العربية ويعلموها الناس، ويعلموا أبناءهم ونساءهم، ويتحدثوا بلغة العربية مع أولادهم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.